Bonjour، واش راكم؟ انا الحمد لله. بال gel nettoyant اللي ما toujours نهضر لكم عليه البنات، نتاع Magic Dream Narcissus White. هاوليك فايته عامين وانا دائما نغسل غير به. هو ينيتواي très très bien la peau، le visage، وثاني يمد لكم واحد l'hydratation في le visage نتاعكم incroyable البنات. Même هذيك يوالم كامل انواع البشره، و même هذيك اللي راني يتقشر كيما انايا وكل حاجه، او رايح يصوبيك حبيبتي. فيه تاني l'acide hyaluronique، فيه تاني ال vitamine C، vitamine E، ورايح حبيبتي ينقي لك très très bien، ينحي لك كاع دوك les sébums، ينحي لك كامل هادوك الزيت اللي تطلقها وجهك، و يحارب لك كامل هادوك les points noirs، وزيد تاني ينحي لك اثار المكياج. شتي كي تنحي المكياج انا.